تما. هاك la carte. هذا غير انت يا بن عمي. ça va لاباس، وحشتي؟ اصاحبي راك من 2018، راك من 2018 مازال ما تدي permis. درنا الحراك، بدلنا الرئيس، دينا la Coupe d'Afrique، شا زادت والكورونا دخلت l'Algérie، انت مازال ما تدي permis يا بن عمي. لا غالب يا استاذ، هذا ما حلبت البقرة. هو انا درت شحال من خطره انا يدوني ورشوني يدوني كي رامي ليا محينك، هذا فرحوني وسهلوا عليا وعطوني ال permis. انا خوكم راني مقطع من الشجرة، فرحوني. شوف انا غادي ندير معاك دروك، غادي نعطيك question ساهله ساهله ساهله، حماري يحلها، جيب دروك غوريان يقرا في ابتدائي حلها. وعمي لا بغيت زعما. bon نقولوا راك تتمشى في حدوره، راك في حدوره تهويده، راك 90 الحقت 100، ال frein تقطع، ما كانش ال frein، ما كانش، لقيت منا à droite عرس، à gauche راجل واحد، شادير في من تصدم؟ استاذ هذه بلا ما تقولها لي، هذا السؤال ما يحتاج question، باينة باللي يصدم في الراجل ولا لا؟ برافو، راك عاجبني صاحبي، بالبركة عليك صاحبي. دقيقة ما تخرج. وين راه هذا؟ وين ها هو ال récépissé من 2018 وانا موجده لك. هاك خويا، روح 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 عليا. One week later. بويا خي الخدمة هادي تعي، عينا والله لا عينا. واحد يشعل ال télé يشوف شرا صاري في دير البلاد. مرحبا بكم سيدتي وسادتي في أخبار السابعة. آخر الأخبار: حادث فظيع وشنيع ومريع، انحراف سيارة على طريق السيارة رقم 3 exactement بمدينة وهران واصطدامها بعرس، وتخبرنا أنباؤنا بأن هناك 50 قتيل و20 جريح، وقال لك العروسة راهي أرملة قبل ما تتزوج. أنا شنقول لها؟ كانت باينة تكمل كيما هاك، قدر الله ما شاء فعل، والله يرحمنا كاع. راهم عيني. ارجع دقيقة. سيدي ربي قاساني. خويا اش دار لنا هنايا وياما. غادي دروك نروح له هذا، دروك نشوفه هنايا، دروك نروح له. حجاجة. شكون؟ ادخل. شا صرالك؟ شا صرالك يا ولد عمي؟ شا صرالك؟ خويا شا صرالك؟ عمي auto-école جيت. كي شفتك مرض. عمي قدي 7 ملايين تاع permis، ما نستاهل والو من عندك. اش تجيب لهم الياغو، تجيب لهم الماء، تجيب لهم الفاكهة، انا ما نستاهلش طرف تاع الشوكولاطه. علاه؟ احكي لي كي صرالك يا ولد عمي، كي صرالك؟ عمي auto-école، انا كنت هاود في الحدوره وتقطع لي frein، وتلاقيت الراجل à gauche وتلاقيت العرش à droite، وانا كنت رايح عند داك السيد نصدم فيه، هو هرب لي في العرش وضربتها في العرش وديتها معاه. شو ولا؟